بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فهذه الحلقة 40 بعد 200 في موضوع الخالق، وهي بعنوان واختلاف ألسنتكم وألوانكم، وهي استكمال للماضي. وكذلك كان الرومان يعتقدون كما يعتقد اليونان أنهم سادة العالم، وأن غيرهم برابرة خدم لهم، وكانت قوانينهم تقر الرق وتعامل الرقيق على أنه متاع، مدعين أن استعباده رحمة به من القتل الذي تتعرض له الحيوانات. وإلى جانب الاسترقاق بالحروب كانوا يسترقون الفقير إذا عجز عن أداء الدين، ولم تكن للرقيق حقوق قانونية ولا مدنية، ولا يستطيع أن يقاضي سيده أو يتظلم من سوء معاملته، بل كان لسيده الحق في قتله دون مجازاة. ولم يخفف من حدة هذه المعاملة الدين المسيحي الذي اعتنقه الرومان بعد. وادعى اليهود أنهم شعب الله المختار، وأن الإله الذي يعبدونه لا ينبغي أن يكون معبودا لغيرهم من الناس الذين كانوا يطلقون عليهم أمميين. قال تعالى: وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. فكان رد الله عليهم أنهم كغيرهم من خلقه، لا يفضل أحد على أحد إلا بالعمل. فقال تعالى: قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. كانوا يعتقدون أن غيرهم من الأمميين ليست لهم حقوق كحقوقهم، كما حكى الله عنهم بقوله: ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك وإلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا: ليس علينا في الأميين سبيل، ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. وكانوا يبيحون استرقاق من عداهم عند العجز عن الوفاء بالدين. وما يزال شعور التعالي والتعصب العنصري موجودا لديهم حتى الآن. وكانت قيمته هي الصهيونية بمظاهرها وأساليبها المعروفة التي تتنافى مع الكرامة الإنسانية. وعلى الرغم من إصدار القرارات ضد التفرقة العنصرية في المؤتمرات الدولية المتعاقبة منذ مطلع القرن 19، كان آخرها اتفاق عصبة الأمم سنة 1926 الذي وقعه 38 دولة. وعلى الرغم من الإعلان العالمي لحقوق الإنسان الذي أعلنته الأمم المتحدة في 10 ديسمبر سنة 1948، فإن التفرقة العنصرية ما زالت تمارس في بعض الدول المعاصرة، ومن أبرز مظاهرها ما يوجد في أمريكا وجنوب أفريقيا. ففي الولايات المتحدة الأمريكية الآن حوالي 20 مليون من الملونين، يقطن أكثرهم في الولايات الجنوبية. وقد قامت حرب أهلية بين الشمال والجنوب من سنة 1860 إلى سنة 1865 بزعامة لينكولن صاحب فكرة تحرير العبيد، وقد قتل بيد عنصري متعصب يسمى بوث في 14 من إبريل سنة 1865 ميلادي. وكان الجنوب مصر على الإبقاء على التفرقة العنصرية لضمان استخدام الرقيق في مزارعه، وكان الشمال يصر على تحريره ليتمكن من الهجرة إلى الشمال ويعمل في مصانعه. ومن هنا يعرف أن الهدف من هذا الحرب كان اقتصاديا استغلاليا وليس ثورة على الكرامة الإنسانية. إلى هنا ونكمل في الحلقة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.